شو يصير؟ قطر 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 يا قطر يا قطر، اللي بارد واستمطري نار بارود، حنا اهلك يا داري يوم الشدايد. مبسوط؟ في شنو؟ ايش الحاصل؟ في شنو؟ الحاصل شنو؟ الحاصل يا زول انه السحر انقلب على الساحر. الساحر انقلب على الساحر كيف؟ تامروا على قطر ورعدوا وزبدوا وشيطنوها، خلوها تطلع اخس من اسرائيل، والنتيجة شنو؟ النتيجة ما مسوا فيك شعره يا قطر. اللي بارد واستمطري النار بارود. وينهم الحين؟ حكم خامرين ساكتين، ما عندهم شيء يقولون حق الناس، ما لهم وجه. ربشتونا عقب طلع كل شيء على فشوش. طلبات وتهديد وشروط، ايش كثر شروط حطوا شروط. واخرت ايش قالت امريكا لهم؟ قالت لهم شروطكم لاغية، طلب ملغي. ايش دعوه؟ طالبين بيتزا الجماعة. يعني ربشتونا وبس خلاص بتسكتون؟ بتسكتون مفتشلين؟ لا يبا، عاد الحين احنا اللي بنتحكي، خلاص يبا اللعبة تلعب بأهلها. وانا دوري شنو؟ انت عايز مني شنو يا اخي؟ دوري شنو في الموضوع؟ انا الله يسلمك الحين ابيك تطبع لي شروطنا عليهم، لعبه هي. يا لعوزتونا وخلاص نخليكم. لا يبا الحين عاد تحملوا اللي بيجيكم، هاي بنطلع عليهم مزاد نبيع السوق على قولتهم. هو دخول الحمام زي خروجه؟ لا يبا لا، احنا غلبناهم، فزنا عليهم 13-0. اكتب السيد المحترم حضرة اللي ماسك مجلس الامن. السيد المحترم اللي ماسك مجلس الامن هو ما عنده اسم؟ ما يهمني الاسم، يهمني شروطنا احنا. اللي تشوفه. ايه شروطكم؟ اول شرط طالبين احنا يعلنون تخليهم عن الارهاب. يعني الحين انت في ذمتك واحد يتعاطف مع اهله في قطر ياخذونه يقطونه السجن ويغرمونه مئات الالاف ويبهدلونه، هذا مو برهاب؟ رد علي. قطع الارحام ام يفصلونها عن عيالها ولا عن زوجها ولا طلق مرتك غصب، هذا مو برهاب؟ طلبه قطريين يطلعونهم من الجامعات مساكين دمروا مستقبلهم، هذا مو برهاب؟ دبش مطايا ابل مساكين وخرفان يريرونهم في عز الحر في الغبرة، اليمن كسروه في الشمس طقسوهم، هذا مو برهاب؟ على الناس مو برهاب؟ شو تسوي انت؟ تطقطق تصفق تغني تكتب، شو تسوي؟ اكتب. ايوه اكتب، بس الرسالة دي انا متهيأ لي طويلة جدا، والمسؤول من مجلس الامن زول مهم ما ممكن يقرا الكلام ده كله، فاختصر له. اختصر له؟ اختصر له. والله شورك وهداية الله، صح كلامك. ايش حق انا اعطيه مطالب هالطول؟ هذه الغيها، حط له بس طلب واحد، نعطيه الزبدة، نعطيه شنو اللي سوى الازمة في الاصل، الحسد، حاسدين قطر. هذا مطلبنا، مطلبنا ان مجلس الامن يشيل الحسد والحقد من قلوبهم، يسوي لهم غسيل قلب في المستشفيات هناك مجلس الامن على نفقه دولة قطر، احنا بندفع. ويقولون بعد مثلا يعني ارض محايدة، مستشفيات خارجية، ما يبي اطباء قطريين يشذبون علينا بعد يشيلون شلوه ولا يشيلون بنكرياس، سووها برا. يختارون اي مستشفى فيه تخصص نزع حسد من الصدور ويعطون الفواتير، احنا حاضرين. وشوف اذا هم بدأوا الازمة باختراق لوكالة الانباء القطرية، باذن الله احنا بننهيها باختراق صدورهم وننزع منها الغل والحسد. شو اللي يصير؟